فيش حارس إلا الله، بسم الله ما شاء. السلام عليكم واهلا وسهلا. غادي نقدم لكم petites baguettes sandwich، خبيزات صغارين. وهادو هما القوام اللي وجدت باش نعملو هاد les petites baguettes، des باغيتات صغيورين. وكاين عندنا ملعقة كبيرة ديال الحليب poudre، ملعقة كبيرة، وملعقه صغيرة ديال السكر، ملعقة صغيرة ديال الملح، وملعقه كبيرة ديال خميره العجين. ودابا خلطنا كلشي، المواد الجافه والخميره العجين. كالعادة غير كنحكها وصافي مع الطحين، مع الدقيق، ونص كيلو ديال الدقيق كنضيفوا له 2 كيسان، يعني نصف لتر. كل كاس العبار ديال 4 لترو، 2 كيسان يعني نصف لترو. ونخلطو بهداك الخلاط اليدوي. وهذه هي la texture اللي بغينا، يعني بغينا العجينة جارية باش يجيو ديك les baguettes مقرمشين ومقرملين. ودابا ما عندنا غير نجمعوها شوية بالطحين باش نجمعوها. هذه هي العجينة. دابا غادي نقطعوها من بعد ما خليناها تخمر شي 30 دقيقة. خليناها تخمر، ودابا ملي خمرت 30 دقيقة دابا كنقطعوها طريفات باش نعملو كويرات. هذا هو الحجم ديال الكويرات. ودابا غادي نطلقوهم واحد شوية باش نشكلو les baguettes بهذا الشكل. والطروفات وهذه مهم نوريكم النموذج. دابا قطعتهم عاوتاني على جوج الاطراف باش نعمل les baguettes صغيورين. نفس الطريقة، نشدوهم مزيان وندلكوهم شوية من الجوانب. وهذا الطروفات صغارين خليتهم باش نعملوا هذاك الخيط نلصقوه في les deux extrémités، ومن تما فين غنقطعوا الخبيزات باش غيجيونا بحال ديال les boulangeries ديال اللي كنشريو من برا من الزنقة. وقبل ما نقطعوهم وقبل ما نعملوهم في الصينية بعدا كنخليوهم يخمروا على الوجه ديالهم، كيخمروا على الوجه ديالهم. وكنكون انا فرشت الطحين، الدقيق ولا السميده في هذاك serviette. هادو هما المقادير اللي وجدت باش غادي نعملوهم بأربعة لغات. دابا ها هما طابو محمرين، وهذا هو الشكل ديالهم، مقرمشين ومقرملين. ومن الداخل مفشفشين وخفافين حيت العجينة خفيفة. صلوا على سيدنا المختار، ألفوا منه على مشوار. ونتمنى تعجبكم هذا الفيديو ديالي ديال هاد الخبيزات. ايوا هذا الشكل بحال هذوك اللي ديال في الزنقة اللي كنشريوهم من برا، وهما مقرملين، كيبقاو التقرميله ديالهم وتقرميشه ديالهم نهار كله. خص غير العجينة تكون خفيفة. المهم نخليكم في امان الله حتى الفيديو القادم ان شاء الله، وكنتمنى ان شاء الله تمتعوا بالفيديو ديالي ويعجبكم. الى اللقاء. بسم الله ما شاء الله، وما فيش حارس إلا الله، بسم الله ما شاء الله، وما فيش حارس إلا الله. حارتي. عشق صار.